صحيتو كان حبيتو، الدنيا راهي سخانه، لازم حاجة نبردوا بها ونبردوا مع صغارنا. اليوم جبت لكم وصفه الكريم ولا ال glace على طريقتي، والله العظيم كان على طريقتي. واحدة ما تقول لي هكا ولا هكا. كاس flan تاع نواره، paquet تاع نواره، 2 مغارف كبار سكر احرش العادي، 2 مغارف، مغرف كبيرة عفوا نشاء، وكاس كبير ماء دافي ولا ماء عادي. معناه شدوا خلطوهم بال fouet، نخلطوهم بارد في بارد الكل، ندخلوا المكونات مع بعضهم في الكسرونه، بعدين نطلعوهم على النار هادي ونقعد يخلط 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 يخلط. عندك تخليها فوق النار وتروحي تدوري ولا تسعزقي، من بعد تلصق لك في القعر. لا، خلطي، شوف القوام كاش يجي، قوام كريمي. شفتوا؟ هذه بعد 2 دقائق تخلاط. نجيبوا طاجينه نتاع قزاز، ما ديروهاش في النيلو، راه النيلو كدير فيه حاجة حامية يضر، يخرج واحد المادة هكا، الناس القارية تعرفها المادة هذيك، انا ماشي نعرف. المهم النيلو فيه ديري فيه حاجة حامية مش مليح. درتها في الطاجين تاع قزاز، هذا يخش للفريقو عادي. معناه درتها هكا، خرجت كملت الكمية كل باش نديروها في الفرجيدان تحت مش الفوق، فرجيدان تحت. خلوها تبرد بغرضها، ونجيبوا طاس اخر نديروا فيه كاس ماء بارد بارد بارد، كاس شونتي. هذا وين الشونتي؟ شدوا ال mixeur، مش ال mixeur، ال batteur، نديرو فيه المكسي مكسي حتى تنوض لك crème chantilly. بعدين نجيبو هاك اللي درناه مع بعضنا، نقو برد على برد، معناها خلاص شد روحه. شوفوا كيفاش القوام، ما شاء الله، تقول حلقوم الحوت والعظام، ما شاء الله. هاك القوام كل نحيه، نحيناه كل، درناه مع crème chantilly والماء. بعدك اعود رجعي خلطي، راهو كريم ما شاء الله. درك glace، يحوسوا عن ال glace، يحوسوا عن حاجة باردة في القوايل، ديري لهم هذه وصفه بشير على طريقتي، والله غير على طريقتي، عانديني وما تندميش. خلطي المكونات مع بعضها، خلطي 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 خلطي. شوفي ما شاء الله القوام، تقلبي الطاس وما يطيحش، قوام ثقيل ثقيل. جيبوا الطاجين الكبير هذا اكبر من الاخر حتى مش يخش للفرجيدان، ونفرقوا فيه الكمية كل اللي درناها تاع ال glace هذه. وين راهو يجي روعه، راهو يجي بنين، والله العظيم غير يجي يقعر، والله العظيم كما نقولوا احنا يقعر، يجي يقتل. ديري بقايله من قوايل ولا تخشي فيه انت وذرك بالغنجه. انا قلشت درت كورنيات، بصح تخشي فيه انت وذرك يبرد مسقم، تخشي تكملي فطورك، تكملي مناشك، تلمدي ذرك، تفرشي حصيره، تبدو فيها بالغناجي، روعه روعه. خلوه يبرد كما هكا ليلة كاملة في الفرجيدان، ليلة كامله، ونرجع لكم. اصباح الخير، هذه الصباح تو بعد ما نضت، كملت نصبت الفطور وكملت، بعدك باش نحيته. شوفوا القوام ما شاء الله. نجيب cornet من الكورنيات واللي هاك الغنجية، عارفين اللي تهز هذيك تاع بكري كريمة، انا درتها تاع ال presse القهوة ما. شوفوا كش والله غير روعة. شوف، واللي يحب تدير قارص، اللي تحب تدير الاخر، مهم بدلي نكهة ال flan وخلاص. على خير، تابعوني، صحيتك كان حبيتو.